الفيسبوك. صدق عالم. يبا شنو هاي؟ أنا والضلع في البصرة. حلو، وش علينا احنا؟ منور منور منور. الله ضلعي، فديتك قلب، فديتك. ما ادري من قاموا يجيبون هذا الحكي. شوف الصينية الفارغة ايش كاتبين؟ الغدا الزين، وينه؟ وين الغدا الزين؟ صينية وفارغة. الله، ها شوف هاي الضحكة الجديدة. غيروها، قبل كانت ها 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 ها، هاي الظاهر مال المدخنين. بس هاي الحلوة مال دول العجايز، ضحكة جديدة. ها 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 ها، حلوة هاي. الكتالوني الساحر. الكتالوني لو بيد انا كتلوني، كتلوني شلون كتلوني؟ الله، الصحبة الزينة، ما حد يكره الأخ. الصحبة الزينة. بشرفكم لايكات، هي تواسيل شنو اللايكات؟ ما حد يسوي لك لايكات، قوة. يا يابا هذا بالفيسبوك لو يدري احنا هيك نسوي بيه، يا يابا كان شقزيقه، كان تخبل. هاي النوبة طلعت لنا بالتليفونات اليوم، يمكن دا يتثاوب هذا. شنو ما افتهم شنو معناتها؟ أنا وابني في السليمانية. اي شنو علاقة يعني؟ أنت وابنك بالسليمانية، شو تريد؟ أما لايكات على الإنجاز هذا العظيم؟ الله، شهادة ابني ناجح الثاني في الصف الأول الابتدائي. طلع الثاني في الأول الابتدائي، زين نشرت الشهادة. يا يابا اليوم كان ماني مثل ما نشر شهادة ابنك حبيبي، رحم الله والديك، رحم الله والديك. تدري ايش قد يعني هذا فضلك ما انساه. الشهادة مال ابنك نشرتها حبيبي، اشكرك. أنا والصحفية سهيلة في شارع المتنبي. رحم الله والديك، شنو هايك؟ شنو تسوون الضال على العالم؟ أنت وسهيلة بشارع المتنبي، زين شلون تنازلت وراحت لك حبيبي عمري؟ خلينا ناخذ شوية من هاي، خلينا ندزها خطية. الحقوني رجلي. شو الصوت؟ هسه اجيكم مو تروحون.